امي متأكدة هذا بيت ام حسين؟ ما بعرف يا فادي، بيحكوا انه ها بيتها. امي سمعتي كنت تنظفيها قبل ما تيجي لعنا، بالاخر طلع هذا بيتها. منفوت منفوت. خالته ام حسين، جبنا لك هدية. لا تخافي يا ماما، أنا معك. عن جد طمنتني، مش عارفة من دونك شو كنت رح أعمل. يمكن كنت متسطحة بالبيت وبعدني قاعدة ومش صاير علي شيء. بس أنا مطمن بصراحة. ليش؟ لأني بعثت رسالة لبابا قلت له يجي ينقذنا. من لما كنت تفيقيني لحتى تنظفي تحت البلاط اللي نايم عليه لأنه جاي أم حسين ما كنت حبها. أنا كنت نظف لأني بحب التنظيف، بس كنت تبالغي. أنا كنت بالغ؟ ايه كيف لو بتشوف ستك الله يرحمها شو كانت تعمل؟ توفت هي دخلك؟ ايه يلا الله بيعوضك، بس بعدني مصر اني ما بحبها لأم حسين، لأني بعشقها عشق لأم حسين.